نضيف لها الماء، بسم الله، حتى نتحصل على عجينه عادية كثرة كيما تاع خبز التورتيلا، ولكن برك ما نسحقهاش يابسة وما نسحقوهاش تكون جارية برك البنات، كيما خبز تاع التورتيلا تكون طرية برك. هذا ماك خليتها البنات كيما راكم تشوفوا، ندلكها شوية ونخليها تروبوزي لي باش نبدا نحلها. ومن جهة واحدة اخرى الحشو تاعنا ما كاش ابسط منه. عندي بطاطا غليتها كما كتشوفوا رحيتها، ما كاش ما يعرفش يرحي البطاطا. درت لها الملح، شوية فلفل كحل، شوية زبدة، ونضيف لها الجبن، نعجنها مليح باش هذه الحشو تاع كسرة الصباح. حتى البنات نبدا نقرصها شحال تحبوا تخرجوا كيما تحبوا باش نبدا نحلها. نعاونو روحنا بشوية فرينه، بسم الله، باش نبدا نحلها البنات. حلوها رقيق، نحلوها برك البنات في الرقيق. هذا ما كان. تحبوهم خبيزات كبار تحبوهم صغار، هذا الشيء يقعد اختياري. حلوها برك رقيقه. هاي البنات بعد ما حليتها ندير لها قطعه تاع الجبن كيما راكم تشوفوا، نمشيها كامل، نزيد فوق ال fromage اللي ترابا، ال fromage râpé كيما تحبوا، تجي خفيفة هايلة البنات. في الوقفة نتوما حضرتوها. نجيبوا البطاطا تاعنا البنات، نزيدو نوزعوها من الفوق، نمشيها هنا، نزيد لها الجبن تاعنا من الفوق، نجيبها لهنا البنات، نغلقها. ديروا في المقله ولا في الطاجين كيما تحبوا، نديروا شوية زبدة ولا زيت ونطيبها من كلتا الجهتين. درت شوية زيت البنات، نحمرها من كلتا الجهتين ومن بعد تشوفوها معايا في صحن التقديم. نهاية الفيديو. هاي الكسرة تاعنا خفيفة ظريفة اقتصادية، بدون لحوم بدون دجاج، خفيفة ظريفة، ان شاء الله تنال اعجابكم. تاع السيوفي فطور ولا عشاء وتسلكتوا بها الحال. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم ينال اعجابكم. ما تنساوش خياتي ديروا لي j'aime و abonnez لي يصيبكم كل جديد. تهلاو لي بنات في روحتكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.